طيبة. وش جالس معك سولفتي؟ طيبة. نورنا اليوم ابو رحيم، مرحبا ابو رحيم. مرحبا انت يا ولد. يا مرحبا مسهلا، نورت البوث. انا غرمت يسمونه غرمت. هذا محزن مليان. يستاهل والله ابو رحيم. الله يساعدك. اي والله يستاهل. يا اخي ما ادري ليش انا اللي يحبهم بهاج احبهم انا. والله هذا اكلهم كلهم يحبون. اي والله جعله والله يسلم. لا انت في راسك احمد رحيم. الله يهديك ويطول عمرك. كيف الحال؟ مساكم خير. اجتماع على جمعنا. الله يرحم والديك. الله يجعله ربي. فندر وصاحب فندر. ارحب الله يحييك. الله يبقيك ابو محمد، اشتقنا والله. الله يحييك. الاماكن كلها مشتاقة لك. يا مرحبا يا الامير. الله يبقيك انت. مرحبا ابو حسن. دقنا في العيشة ومدخلين عالمية. يود اختلف علي فندر، يود عاد في عروضات قوية، في غياب الخال وفي غياب الواحد من ديب 99 والله الخير 99 كان 130 في المعارض، هذا قده 119 كان في المعرض 170. يا اخي الله يا فندر. فندر بهاج الاكرمي، اول شيء اهنيك على هالجمال وعلى هال brand وعلى هالعطور. انت علمتهم بالحصريات اللي عندك ولا باقي؟ باقي. اصبر لبكرة. يا مرحبا مليون. وش الجديد؟ الجديد بهد. يا بعد بهد يا قلبي، اقسم بالله اني اقولها وانا صادق. يا جعلك تسلم. اول داعمين brand فندر، احد اسباب النجاح. تستاهل. هذه اقولها في كل مكان. تستاهل. والله اني اقولها وانا صادق. بعد قلبي. ويجمل حالك. الله يرحم والدينك. الله بعد قلبي. انا والله الله يخليك لنا. الله لا يحرمني منكم. وياك ان شاء الله. وش جديدك؟ هذا عطر جديد. عطر الشعر. ايه ما طلعته على طول. لا والله هذا تعبت فيه. العطر اللي اي والله. وش مكوناته؟ ان شاء الله طال عمرك ضمان ذهبي. الذهبي. بقليله. اهنيك يا بهاج. والله العظيم زارة البنفسج وخشب الصندل. اهنيك. يا ربي اعطني بخ راسي منه. ماشي، حتى احس فيه زيت شوي. اي الله نعم. ايش حاط؟ ارقان؟ الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. محلك يا والله تعطرت منه انا بشعري كله صراحة. اهنيك يا بهاج. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما تفوتونه. ما شاء الله، الله يرزقك يا قلبي. وياك ان شاء الله. تستاهل. منور يا بهاج. مرحبا المصور المبدع، يا مرحبا في ذمتي. كيف الصورة؟ ان شاء الله عجبتك؟ والله ما فيك حيل يا حبيبي. الله يبيض وجهك. منور ما شاء الله، كاريزما وحضور، ابتسامة ما شاء الله، هذا وتواضع. تستاهل محبة الناس. تستاهل الطيب، هذا من طيبك وانت احد الداعمين وجعلنا ما انخلمنا. تستاهل الله يبيض وجهك. وجهك ابيض. منور يا ابو محمد. مرحبا في ذمتي. نلاقي خير يا حبيبي. وياك يا قلبي. يا حبيبي. بهاج. مرحبا يا رجال. يا مرحبتين. مرحبا يا العطاوي. صاحب brand فندر. فندر في ثالث يوم للمعرض، عطنا انطباعك عن المعرض. انطباعي يقول فرص حبل المواصل ما تهيأ، يفوت الفوت ولا تسمع الصوت، عدلت النفس من يمك وعيد. انا بموت، تدري ليش بموت؟ لاني شايف قدك ميت. سلام. والمعرض ثقة. الحمد لله. الله لا يهيك. تفضل. صاير لي سامحيني يوم زمار. زمار. دارنا صبحها، دارنا مسيها. كل براق سجين فيه مقداره وصاير ريس ما عندنا فيها. اسمه ابو جامعية فوق نظاره طيحت وحده من عراويه. طيحت وحده من عراويه. من عراويه. اقصد المعنى من بطن الشاعر والله ما ادري عنه.